Salam alaikum wa rahmatullah. La vidéo destinée aux élèves du deuxième année collège, jour l'unité 3, la suite de l'unité 3, tableur Microsoft Excel, de la séance numéro 7. Je vais vous faire la mise en forme d'une feuille de calcul. Je vais vous faire de la séance, juste la mise en forme simple et la mise en forme conditionnelle. La mise en forme d'une feuille de calcul, c'est quoi? C'est le fait de changer l'apparence du tableau ou bien des données. Alors, il existe plusieurs techniques permettant de faire ce travail. Une mise en forme simple, la mise en forme conditionnelle. Alors, on va voir la mise en forme manuelle, la mise en forme simple. Pour appliquer une mise en forme simple, comme le couleur, le gras, l'étalique, le bordure, le remplissage, il faut sélectionner les cellules concernées. Alors, pour la méthode, il faut sélectionner les cellules. Après, on clique sur le ruban qui est en haut, sur l'outil correspondant. Alors, par exemple, pour changer la couleur, on clique ici. Pour le gras, la taille, l'alignement, pour réduire les décimales, on va voir ça dans la deuxième vidéo, le travail pratique. Alors, par exemple, pour réduire les décimales, le bulletin اللي حسبنا فيه 12.1 العدد كبير. Alors, on clique sur l'outil اللي كاين sur le ruban. Alors, la deuxième partie, c'est la mise en forme conditionnelle. Alors, avant, le bulletin, la forme en couleur et en bordure. Je vois alors, la mise en forme conditionnelle, c'est quoi? C'est d'appliquer une mise en forme suivant une condition. Aux cellules, bien sûr. Alors, comment faire? Exemple, un professeur veut mettre en rouge toutes les cellules contenant des notes inférieures à 10 et en vert toutes les cellules supérieures ou égales à 10. يعني واحد الأستاذ عنده واحد اللائحة في 40 تلميذ بغا يشوف أوتوماتيكمون النقاط اللي صغر من 10 بالأحمر وكبر من 10 بالأخضر. Alors, في هاد الحالة مغاديش يطبق لا ميزون فورم مانيويل وحدة بوحدة. Il faut appliquer une mise en forme conditionnelle. Alors, la méthode, c'est simple. Alors, sélectionner les cellules concernées. بحال هاد المثال ديالنا, il faut sélectionner les notes من C5 jusqu'à C14. Et sur le ruban, on clique sur mise en forme conditionnelle. Puis on choisit une des règles prédéfinies. On clique sur nouvelle règle. Alors, on va la partie pratique, la deuxième partie de cette vidéo. مرحبا من جديد في هذا الجزء الثاني ديال الحصه لا ميزون فورم ديال فوي دو كالكول الجانب التطبيقي ديالها. alors قلنا غنشوفو فيها لا ميزون فورم مانيويل et la mise en forme conditionnelle. alors la mise en forme manuelle, c'est le fait de changer l'apparence ديال هاد la feuille هادي ولا هاد le tableau من le gras l'étalique suivant. alors les outils كلهم كاين في هاد l'onglet accueil. l'onglet accueil les outils اللي غنستعملو هاد الحصه. alors on نبداو بلا mise en forme simple. on va mettre les éléments essentiels en gras. le nom, اسم النسب, السنة الدراسية والمؤسسة, l'entête ديال الطابلو نديرو en gras. نقدر ندير لا سيليكسيون ديال السيلول adjacente. نقدر ندير لا سيليكسيون ديال السيلول اللي متباعدين بلا توش كونترول. voilà. alors الآن le bordure, كنديرو البوردور, كنسيليكسيونيو le texte, le petit tableau, les cellules, كنديرو bordure. ونديرو البوردور ديال هاد الطابلو كله. هذا petit tableau باش ندير البوردور هادي. voilà bordure et le petit tableau تاعو. voilà maintenant la couleur de remplissage.
Alors je peux colorer les cellules avec une couleur. ديروا أي كولور الاختيار ديالكم. كولور تيبان لكم مزيان. نفترض في لو بروجي ديالنا في الأول بأنه نديرو واحد البلتان كولور. باردون نديرو شي لون آخر لنا. شي لون آخر صفر مثلا. جون. Voilà, couleur en plus couleur de texte. Couleur de texte هي مثلا التسمية نديروها بلا couleur de texte. هاد A هي اللي كتعطينا couleur de texte. هادي لا طاي مشفناش لا طاي 11 12 13 تشوف على حساب 14. أنا ولا لاحظت واحد البروبليم هنا هاد لي كولون أو إف لاحظتو التنويع ديالها بالشكل مكتبانش. ألوغ غادي نصغر هاد الترتيب لأن غيكون فيه الأعداد وغادي نصغرو بطبيعة الحال هاد. لاحظو هنا فيه واحد المعدل عدة أرقام وراء الفاصلة. رغم ذلك غنصغروها كيبان فيه لي دياز. ألوغ الإشكال لي كاين هو هاد المحتوى ديال الدخل مكيبانوش. ديجا ils sont fusionnés درناهم في الدرس. ألوغ غنديرو لها فيزيوني غنفتحوهم غنمشيو هنا فيزيوني السهم الصغير فيزيوني. الآن ولاو في قناة واحدة. ألوغ الإشكال ديال هاد النقطة اللي خرجت باستعمال لا فورمول ماشي كتبناها. ألوغ غادي نقصو لي ديسيمال. كاين في هاد لي زوتي نومبر لو جروب نومبر ريدوير لي ديسيمال يعني نقصو الأرقام وراء الفاصلة. ولكن ماشي غير تيتنقصو هكا يكون لا ماجوراسيون ولا. ألوغ كاين لون دابا تما غتكتب فيه 12.19. وأنا الآن نقدر نصاوبو لا كولور باش تكون تبان في لامبريسيون مزيان. نصغرو هادي لا سيونس تاع ميزون باج غنديرو فيها هادشي. ألوغ غادي ينتقل بغينا يكون شوية افيك اون كغون طاي. ألوغ غنديرو ليه 14 ونغيرو ليه لا بوليس هنا هاف تايفون. لي بوليس هي لا فورم ديال الكاركتير. بوليس كاين تبان بأنه كتغير. أنا نختار هاد البوليس. فوالا سوبوزون نغومبليو هادي نديرو لي غومبليساج. هاد النقطة نديروها اون فيرت مزيانة. فوالا غومبليساج اون روج. اوكي فوالا لا ميزون فورم مانيوال ساليناها في البلدان ديالنا. ألوغ لا ميزون فورم كونديسيونيل هي هاد النقط هادو بغينا تكون النقط الأصغر من 10 روج النقط الأكبر من تساوي 10 اون فيغ. ألوغ كنختارو لا ليست ديال النقط لا سيليكسيون كنمشيو لا ميزون فورم كونديسيونيل تغيير مظهر الكتاب المعطيات بشرط. ألوغ هاد الشروط محددة سابقا لا ميزون فورم سيرفيونس. من بعد غنشوفو جو ديكون غنشوفو نوفيل ريغل. حنا بغينا نطبقو شرط جديد نختارو ابليكي ميزون فورم كيما سولي كي كونتيان. هادو كلهم الشروط الممكنة هادشي اللي كاين. Alors la valeur de la cellule applique une mise en forme uniquement celui qui contenant la valeur. Alors نختارو أصغر من فرنسي inférieur à 10 نكتبو هنا 10. لو فورما يعني اللون اللي بغيتي يبان فيه ولا لا فورم ديالها ندير لنا اون روج. alors اوكي فوالا اوكين سيلول اون روج يعني حتى شي نقطة هنا مكايناش قل من 10. ولكن راه إلا نقصنا شي نقطة درنا شي نقطة قل من 10 غتولي روج. La deuxième condition c'est d'appliquer une mise en forme pour le celui qui contient une valeur des valeurs qui sont inférieures supérieures ou égales à 10 أكبر من أو تساوي 10. بغينا لا فورم ديالهم تكون كولور قلنا أخضر. اوكي فوالا
لي النوت كلهم هذا ملي كياخد البلتان مثلا كولا كلشي كيبان ليه النقاط خضرين يعني راه كلشي جاي بمعدل إن في واحد. مي إون فوا نشونج لا نوت الطبيعة الإسلامية كترجع روج. ألوغ غنزيدو واحد لوتي أخرى كوريسبون لا ميزون فورم لا كونديسيون هي جو ديكون. جو ديكون هاد لي جو ديكون كاين بزاف لي جو ديكون يعني إذا كانت نقطة طالعة كيكون واحد السهم معين مثلا هنا كيكون الأخضر هو اللي مزيان هنا هدا كتبان ليكم هاد جو ديكون هدا سميتو إيفالياسيون 5 إيطوال فيه 5 إيطوال. ألوغ هنا كيبان نقطة اللي كيبان فيه لو سينيال بلوس دو بار رومبلي كيبان مزيان نقطة هادي أقل هادي أقل هادي ديما يعني هاد 9 في الفرنسية مثلا ندير فيها 19 غتولي هي الكبيرة يعني كيشوف الكبيرة 17 فوالا. إذا هادشي لي كاين هاد لو بولتان سون ميزون هاد في الكلاسور سون ميزون فورم نوضعو في لي كلاسير فيرتويل ديال تيمز باش تجاوبو عليه وتصيفطوني هذا بقى لينا غير نديرو اونغيستري فيشي اونغيستري باش نحفظو هاد التغييرات اللي درنا على هاد لو فيشي. جيسبر نكون فهمتو شوية في هاد الفيديو.